المتابعين الجدد، اشترك الآن في القناة ليصلك الجديد بالضغط على الزر الأحمر أسفل القناة مع تفعيل الجرس، ولا تنسوا دعم المقطع بلايك. السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى لكم التوفيق من عند الله. نبداو حل الامتحان المحلي مادة الرياضيات كاترياماني. بسم الله. التمرين الأول كيقول أولا احسب وبسط. احسب وبسط. كيساوي جوج جذر 9 ناقص جذر 25. نبداو بسم الله. كيساوي لنا جوج جذر 9 جذر 9 هي 3 أس 2. جوج 3 أس 2 ناقص جذر 25 هي 5 أس 2. هي جذر 5 أس 2. الأس 2 كيتمشي مع الجذر، كتبقى لنا كتساوي لنا جوج مضروبة في 3 ناقص 5. 3 في جوج 6 ناقص 5 كيساوي لنا 1. إذن كيساوي لنا 1. نمشيو بي كيساوي لنا جذر 300 على جذر 3. نبسطو هادشي. جذر 300 هي كتعطينا جذر 3 مضروبة في 100 على جذر 3. بي كتساوي لنا هادو غادي نفرقوهم، جذر 3 مضروبة جذر 100 على جذر 3. كتمشي لنا الجذر مع جذر 3 مع جذر 3 كتساوي لنا هي جذر 100. نزيدو نبسطو هادي. 100 هي عندنا 10 في 10 هي 10 أس 2. بي كتساوي لنا جذر 10 أس 2. إذن بي كتساوي لنا 10. هذه النهاية. نمشيو للسي. سي كتساوي لنا 1 على جذر 2. من بعد نرجع لهاد سي نمشيو. المهم من بعد نرجع لهاد سي دي كيساوي لنا جذر 18 زائد جذر 8 ناقص 5 جذر 2. عندنا 18 كنبداو جذر 18 كنشوفو نحاولو نزالو عامل مشترك. نحاولو هو يكون جذر 2. إذن 18 مقسوم على 2 إذن يتساوي مضروبة في 2 زائد 8 مضروبة في 2 مقسوم على 2 يدينا 4 مضروبة في 2 ناقص 5 جذر 2 تساوي هي 3 أس 2. هي 3 أس 2 غنفرقو يعطينا جذر 2 مضروبة
جذر 3 مربع زائد 4 هي 2 أس 2 جذر 2 مضروبة جذر 2 أس مربع ناقص جذر 2 5 جذر 2 5 جذر ناقص 5 جذر 2 دي كيساوي لنا جذر 3 مربع هي 3 إذا 3 جذر 2 مربع جذر 2 مربع هي 2 زائد 2 جذر 2 ناقص 5 جذر 2. دابا غادي نعملو بجذر 2 دي كتساوي لنا جذر 2 عامل 3 زائد 2 ناقص 5. ثلاثة زائد 2 5 ناقص 5 صفر. إذا دي كتساوي لنا صفر نضرب جذر 2 إذا كتساوي لنا صفر. دي كتساوي لنا صفر. أمر بسيطة خاصها شوية ديال التركيز الله يوفق الجميع. كما قلت لكم غادي نرجعو لهاد السي هي 1 على جذر 2 بس ناقص 2 كتساوي لنا بس ناقص 2 1 على جذر 2 بس ناقص 2. كنبغيو نقلبو هذا كنردو هادي بليس. كيقولك القاعدة عندنا أس إن كتساوي لنا هي 1 على نكون أس إن أس ناقص إن. نطبقو هاد القاعدة هنايا هي كتساوي لنا جذر 2 أس 2 هي كتساوي لنا 2. إذا سي كتساوي لنا 2. توفيق للجميع. هذا جزء من تمرين 1. نمشيو دابا السؤال الثاني كيقولك أنشر وبسط. سؤال 2 أنشر وبسط. أنشر وبسط عندنا كيساوي 4 زائد جذر 13 عامل 4 ناقص جذر 13. كنلاحظوا من خلال الكتابة هذه عندنا متطابقة هامة على شكل زائد ب عامل ناقص ب اللي كيساوي لنا أس 2 ناقص ب أس 2. إذا هي 4 و ب هي جذر 13 كيساوي لنا 4 أس 2 ناقص جذر 13 أس 2 تساوي 4 أس 2 هي 16 ناقص جذر 13 أس 2 كيمشي الجذر مع أس 2 كتبقى لنا 13 هي ناقص 13. 16 ناقص 13 كتساوي 3. إذا النهاية كتساوي لنا 3. أمور بسيطة خص شوية ديال التركيز ضروري خص يكون. عندنا اف كيساوي لنا
جوج زائد جذر 5 الكل أس 2. دائما كنلقاو في النشاط التامين المتطابقات هامة. في الأول لقينا المتطابقة ديال أ ناقص ب عامل أ زائد ب، وفي الثانية غادي نلقاو أ زائد ب الكل مربع اللي كيساوي لنا كيقولك نكتبو هنا القواعد. عندنا 3 ديال المتطابقات هامة، عندنا أ زائد ب عامل أ ناقص ب كيساوي لنا هي أ مربع ناقص ب مربع. وعندنا المتطابقة هامة الثانية هي أ زائد ب مربع كيساوي لنا هي أ مربع زائد جوج أ ب زائد ب مربع. المتطابقة هامة الثالثة هي أ ناقص ب، هادشي مجرد تذكير، كيساوي لنا هي أ مربع ناقص جوج أ ب زائد ب مربع. عندنا المتطابقة هامة هي المتطابقة الثانية أ زائد ب الكل مربع، هي جوج مربع زائد جوج مضروبة في جوج مضروبة في جذر 5 زائد جذر 5 مربع. جوج مربع كيساوي لنا هي 4، جوج في جوج 2 في 2 في جذر 5 هي كيساوي لنا زائد 4 جذر 5 زائد جذر 5 مربع، الجذر كيمشي مربع كيبقى لنا 5. عندنا 5 زائد 4 هي 9 زائد 4 جذر 5 كتبقى على هاد الشاكلة. السؤال الثالث كيقول في جزئين ألف أحذف الجذر مربع من المقام. عندنا إكس كيساوي لنا 3 جذر 3، ومطلوب أن نحيدو هاد الجذر من المقام. هذا البسط هذا المقام خصنا نحيدو هاد الجذر. كيفاش غادي نديرو؟ غادي نضربو في المثل. عندنا جذر 3 غنديرو 3 مضروبة بجذر 3 جذر 3 بجذر 3 هي جذر 3 مربع كيساوي لنا إكس كتساوي لنا 3 جذر 3 على 3 كتساوي لنا جذر 3. إذا إكس كتساوي لنا جذر 3. تما يكون هادشي مفهوم. عندنا إكريك كيساوي لنا جوج على جذر 3 ناقص 1 كيساوي لنا. نحاولو نشكلو هنا متطابقة هامة. جوج جذر 3 ناقص 1 على جذر 3 ناقص 1 كل مربع. يمكننا نخرجو هاد الطريقة، يمكننا نخرجو طريقة وحدة أخرى نضربوها في العكس ديال هاد. المهم بغيتو نكملو على هادي نمشيو نخرجو هاد الطريقة الثانية. نقولو هادي بين قوسين تساوي كنديرو جوج مضروبة
جذر 3 زائد 1. نضرب جذر 3 ناقصها فينا نضرب جذر 3 زائد 1 على جذر 3 ناقص 1 عامل جذر 3 زائد 1. فينا جاتنا الشكل أ ناقص بي عامل أ زائد بي يساوي لنا نبسطو هادي جوج جذر 3 زائد جوج عامل جذر 3 مربع هي جذر 3 مربع ناقص 1 مربع تساوي جذر 3 مربع هي 3 ناقص 1 هي جوج، وغادي نعملو هنا بجوج جوج عامل جذر 3 زائد 1. فينا عندنا 2 غتمشي هاد الاثنان مع الاثنان غتبقى لنا هي إكس كيساوي لنا جذر 3 زائد 1. هادي هي النهاية ديالها، عفوا إيكغيك، هادي إيكغيك، هادي إيكغيك. الجزء الثاني باء كيقولك يستنتج إكس إكغيك ناقص إكس يساوي 1. عندنا إكغيك هي جذر 3 زائد 1 وعندنا إكس هي جذر 3 هاك يساوي إكس ناقص إكغيك ناقص إكس كيساوي عوضنا المكان ديالهم إكس إكغيك ناقص إكس كيساوي لنا حيد الأقواس عندنا جذر 3 ناقص جذر 3 صفر جذر 3 ناقص جذر 3 زائد 1. إذن إكس زائد إكس إكغيك زائد إكس كيساوي لنا 1. نمشيو دابا للسؤال رقم 4. السؤال رقم 4 كيقول حدد الكتابة العلمية اللي ام كيساوي لنا 7 مضروبة 10 أس 15 مضروبة 0.005. نمشيو نبسطو شويش هادي ونشوفو هادي يكون خير ان شاء الله. ام كتساوي لنا هي 7 مضروبة في 10 أس 15 مضروبة نزيدو نبسطو هادي عندنا 5 مضروبة في 10 نحسبو 1 جوج أس ناقص جوج عندنا 5 في 7 هي 35. 10 أس 15 مضروبة في 10 أس ناقص جوج كنديرو 15. 10 أس 15 مضروبة في 10 أس ناقص جوج كنديرو 15 زائد ناقص جوج هي 10 أس 13. ام كيساوي لنا 3.5 مضروبة في 10 أس 13 مضروبة في 10 حيت 10 مضروبة في 3.5 كتعطينا 35. ام كيساوي لنا هي 3.5
مضروبة في 10 أس 14. هذه هي النهاية ديال الكتابة العلمية ديالنا، حيث تقول أن الكتابة العلمية يجب أن تكون على شكل أ مضروبة في 10 أس n، حيث أ كتكون محصورة ما بين 10 و 0. نتمنى التوفيق للجميع. دابا غادي نمشيو للتمرين الثاني. التمرين الثاني، التمرين الثاني كيقول قارن العددين. المقارنة أولا، قارن العددين. من 4 و 3 جذر 2. باش غادي نقارنو غادي نحاولو نحيدو الجذر المربع، غادي نرفعو الأس ديالهم. من 3 جذر 2 أس مربع كيساوي لنا هي 3 مضروب في 2 كيساوي لنا هي 6. عندنا تاني 4 أس 2 كتساوي لنا هي 16. إذن بما أن 3 جذر 2 والمربع أصغر من 4 والمربع، ومنه أن 4 أكبر 3 جذر 2. السؤال الثاني كيقول x و y عددان بحيث x محصورة ما بين 5 و 3، y محصورة ما بين 6 و 2. هادي حدد التأطير، حدد التأطير 2 x و x زائد y. نجاوبو عليه. شوف 2 x عندنا x كان محصورة ما بين 5 و 3، إذا 2 x كتكون محصورة ما بين 2 مضروبة في 5 و 3 مضروبة 2 مضروبة في 5 و 2 مضروبة في 3. 2 مضروبة في 3، 2 في 3 هي 6. 2 x 2 في 5 هي 10. نمشيو للتأطير الثاني، x زائد y. x زائد y. عندنا x هنا 5 زائد y 6. عندنا 3 زائد 2. 3 زائد 2 هي 5. عندنا 5 زائد 6 هي 11. هي 11 عفوا 11 هي 11. باء شو السورة باء. عندنا السؤال الثالث كيقول أ و ب عددين حقيقيين
بحيث أ أكبر أو يساوي من صفر و ب أصغر أو يساوي من اثنان. هاك بين أن أ ب أصغر أو يساوي من جوج أ. غادي نمشيو نديرو التأثير هادي ونديرو التأثير هذا ونقارنوهم. هنا جوج أ، هنا أ أكبر أو يساوي من صفر، إذا جوج أ أكبر أو يساوي من صفر. هنا أ ب، هنا ب أصغر من جوج و أ أكبر من صفر. جوج أ، هنا ب أصغر أو يساوي من جوج، كنضربو هنا في أ ونضربو هنا في أ باش كتعطينا هاد العدد، هي أ ب أصغر أو يساوي من جوج أ ب، إذا أ ب أصغر أو يساوي من جوج أ من أ. هذه النتيجة. نمشيو للتمرين الثاني. كيقول أن أ ب س مثلث حيث أ ب كيساوي 4 سنتيم، ب س كيساوي 6 سنتيم، أ سي كيساوي جوج جذر 5 سنتيم. السؤال الأول كيقولك بين أن أ ب س قائم الزاوية. قائم الزاوية في أ، إذا الشكل يكون على هذا الشكل أ ب س. حسب مبرهنة فيثاغورس لدينا خصنا نبينو بأن بي سي مربع يساوي لنا أ سي مربع زائد أ بي مربع. خصنا نبينو هادي. إلا بينا هادي غادي نعرفو أن المثلث قائم الزاوية في أ. إلا ما خرجتلناش أن بي سي مربع كيساوي أ سي مربع زائد أ بي مربع، إذا غير قائم الزاوية في أ. بي سي مربع كيساوي لنا بي سي كيساوي لنا 6 سنتيم، إذا بي سي مربع كيساوي لنا 36 36 سنتيم، كيساوي 36. دابا نمشي نحسبو أ سي مربع زائد بي سي مربع. أ سي مربع زائد أ بي مربع كيساوي لنا أ بي عندنا أ سي هي جوج جذر 5 مربع زائد أ بي هي 4 مربع كيساوي لنا جوج مربع هي 4 جذر 5 مربع هي 5، 4 في 5 هي 20 زائد 4 أس 2 هي 16، إذا كتساوي لنا 36. ومنه أن بي سي مربع كيساوي لنا أ سي مربع زائد أ بي مربع. إذا حسب مبرهنة فيثاغورس نستنتج أن
أن A B C مثلث قائم الزاوية في A. نمشيو للسؤال الثاني. السؤال الثاني كيقولك احسب سينوس ديال A B C A B C الزاوية B A B C. حساب سينوس A B C. السينوس هي الدير المقابل على الوتر. الدير المقابل هو أن AC سينوس كيساوي لنا كلشي عنوان ديال هذا الفيديو كيساوي لنا هو الدير المقابل هو AC على الوتر عندنا هو BC AC كيساوي لنا هو 2.5 على BC هو كيساوي لنا 6 كيساوي لنا نزيدو نبسطو من 3 و 2 نختزلو ب2 هي كتعطينا 2.5 على 3. ان شاء الله التتمه ديال هذا الامتحان غادي يكون في الفيديو الجاي ان شاء الله، والتوفيق للجميع.